أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم معنا، وهذا اللقاء الأسبوعي المتجدد وحلقة جديدة من برنامجكم من التراث، والتي سنناقش خلالها كتاب من كتب التراث، وهو بعنوان البدر السافر عن أنس المسافر لمؤلفه مؤرخ الطبقات بالعصور الوسطى الإدفوى جعفر ابن ثعلب. ويسعدنا أن يكون ضيفنا في هذه الحلقة محقق هذا الكتاب الأستاذ محمد محمد فوزى. أهلا بحضرتك أستاذ محمد. يمكن في البداية قبل أن نقلب صفحات هذا الكتاب ونتحدث عن أهم محتوياته، نريد أن نسأل من حضرتك ما هي الدوافع التي جعلتك تقوم بتحقيق هذا الكتاب بالذات؟ والله بالنسبة للدوافع، أنا مهتم بالتاريخ بصفتي متخصص في علم التاريخ، وبالإضافة لكده دائما بعتني بالتراث اللي أنا موجود فيه، اللي هو بلدي في الإدفوى محافظة أسوان جنوب صعيد مصر. فوصيت لقيت إنه الإدفوى مليئة في العصور الوسطى بالعلماء الأفاضل والمؤرخين اللي هم بيدرسوا بيدرس تاريخهم في الجامعات. فبدأت أبحث، بالإضافة لكده إنه في خلط بين شخصيات من شخصيات التاريخ دول، على أساس إنه عندنا في مؤرخ كبير اللي هو مؤرخ الطبقات العصور الوسطى جعفر بن ثعلب النحوي، وفي أيضا عندنا عالم كبير اللي هو النحوي المفسر في علم النحو وعلم التفسير وشيخ الديار المصرية أيضا الإدفوى محمد بن علي بن البدر الإدفوى، هو صاحب المقام الضريح المشهور في إدفوى. فلاحظت إنه الناس في خلط بين هذين الشخصين، فحبيت أفصل بين هاتين الشخصيتين اللي هو جعفر بن ثعلب الإدفوى وبين النحو المفسر اللي هو الشيخ الإدفوى. وبالتالي بدأت أبحث وأطلع في الموضوع علشان أجد الفصل بين هذين الشخصين. فصدفة طبعا جعفر بن ثعلب الإدفوى ده رجل مؤرخ مشهور، الدكتور سعيد فتحى عاشور أستاذ التاريخ وأستاذنا جميعا كان كاتب عنه في مصر والشام في العصر المماليك. فرديت على أساس إنه بالنسبة للمؤرخ الهجرى كاتب عن جعفر بن ثعلب الإدفوى. بعدين وجدت مخطوطة مكتوبة على أساس إنها جديرة بالطبع، هذه المخطوطة جديرة بالطبع في كتاب الأعلام للمؤرخ الذكر. ووجدت رقم المخطوطة موجود في الحاشية، وبدأت أراسل لقيت العنوان على أساس موجود هذه المخطوطة في إيطاليا. فبدأت أبحث عن عنوان المكتبة، فلقيت مكتبتين في الفاتيكان في إيطاليا. هاتين المكتبتين إحداهما أهلية والأخرى حكومية. فطبعا خمنت على أساس أنه ممكن أبحث في المكتبة الحكومية أولا، أبعث المكتبة الحكومية وبعدين أشوف المكتبة الأهلية. وفعلا أرسلت خطاب لمكتبة الفاتيكان في إيطاليا المكتبة الحكومية، وبعد 3 شهور فوجئت بفرد بريدي موجود فيه متر فيلم لمخطوطة البدر السافر عن أنس المسافر للمؤرخ جعفر بن ثعلب الإدفوى. هذه المخطوطة بعثوها لي
في ميكروفيلم، الميكروفيلم موجود مصور عليه المخطوطة بالكامل، المخطوطة كاملة في الفيلم هذا، وطرد بريدي موجود أيضا، هذا يعني صندوق الطرد، وبعدين خطاب مرفق من مكتبة الفاتيكان ومع الميكروفيلم. فما علي اني انا اخذت هذا الطرد والميكروفيلم وقمت بطبعه في حوالي 185 صورة على نفقتي الخاصة. هذه الصور طبعا جبناها، هذه الصور نعم، هذه الصورة من المخطوطة، وده تقديم المخطوطة باللغة الفرنسية على أساس تعريف المخطوطة. ممكن برضه عشان نوضح للسادة المشاهدين يمكن حضرتك مهتم خاصة انك ابن من ابناء الإدفوى طبعا يساوي جعفر ابن ثعلب، نقدر نقول لو اتكلمنا عن اهم سمات هذه الشخصية والعصر اللي عاش فيه هذا الشخص. هو جعفر بن ثعلب الإدفوى يعني اسمه كمال الدين وعد الله أبو الفضل جعفر ابن ثعلب ابن جعفر الإدفوى. هذا المؤرخ من المؤرخين العظام الذين عاشوا وعاصروا عصر الدولة المماليكية في العصور الوسطى اللي هو في العصر الإسلامي. من سمات جعفر بن ثعلب الإدفوى أولا أنه هو أديب، وفي نفس الوقت غير أنه هو أديب فقيه، وغير أنه هو فقيه مؤرخ، وكان بيؤرخ للطبقات في العصور الوسطى، لأن الطبقات كانت بترجع في التاريخ في عصر سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على أساس الصحابة وطبقات الصحابة ومدى قربهم أو بعدهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكان هو بيؤرخ للطبقات وأيضا للأنساب، لأنه هو كان من متشدته أسير بن يوسف الغرناطي من غرناطة في دولة الأندلس، وطبعا كان النسب لسه كان مجهول في دولة الأندلس في أسبانيا في هذا العصر، وكان دائما المؤرخين يتجهوا إلى التأريخ بالأنساب والطبقات ومدى قرب هذه الطبقات ومدى بعد هذه الطبقات، يعني الطبقات المشهورة يليها وهكذا المتصوفة وغير المتصوفة، كل من أبدع في شتى المجالات كان مؤرخ له جعفر بن ثعلب مؤرخ الطبقات. مؤرخ الطبقات. برضه يعني شخصيته رجل كان متصوف وزاهد، وكان بيعيش في بستان في إدفوى، وكان متقلل من الدنيا ودائما متجه إلى علم التاريخ. تكلم في إدفوى، ومن أساتذته في إدفوى منتصر بن حسن الإدفوى، ومن أساتذته أيضا العالم الصوفي الكبير ابن دقيق العيد اللي هو كان موجود في فوز في هذه الفترة، وأيضا من أساتذة الكبار اللي هم من غرناطة من دولة الأندلس اللي هو أسير بن يوسف الغرناطي. دول أساتذة جعفر بن ثعلب الإدفوى. هذا الرجل تلقى علومه في إدفوى في المرحلة المبدئية، وبعدين انتقل إلى طوس. كانت طوس في هذا الوقت في عصر الدولة المماليكية كانت حاضرة من حواضر الصعيد، يعني كانت مصر مقسمة إلى 4 ولايات، كانت أكبر هذه الولايات ولاية طوس. فكان الإنسان بيتعلم الأول في بلده ثم ينتقل في المرحلة الوسطى إلى إلى طوس، ثم في النهاية بعد ما بينهي المرحلة الوسطى بتاعته بيتجه إلى القاهرة وتلقي علومه في القاهرة. فهو بعد ما تعلم في طوس انتقل إلى القاهرة، وفي المدرسة